إلا الله لا إله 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 إلا الله لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ഇപ്പോൾ 600 അല്ലാഹുവേ നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹുവേ നീ കബൂലാക്കണേ റഹ്മാനേ അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് മരണപ്പെട്ടു പോയ ആരൊക്കെയുണ്ടോ അവിടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ ഇതിൻ്റെ ഒക്കെ മിസ്ല സവാബിനെ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹുവേ പങ്കെടുക്കുന്ന മുഴുവൻ സഹോദര സഹോദരിമാരിൽ നിന്ന് ആരെല്ലാം മുൻമറഞ്ഞു പോയവരുണ്ടോ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ ഇതിൻ്റെ ഒക്കെ മിസ്ല സവാബിനെ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹുവേ കമന്റിലൂടെ അറിയിച്ചവരുണ്ട് ഇന്ന് മരണപ്പെട്ടിട്ട് ദിവസങ്ങൾ മാത്രമായിട്ടുള്ളെന്ന് അറിയിച്ചവരുണ്ട് അല്ലാഹുവേ ഇപ്പം മരണപ്പെട്ടവർ അറിയിച്ചവരുണ്ട് എല്ലാം അവിടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ ഇതിൻ്റെ ഒക്കെ മിസ്ല സവാബിനെ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ് ഖബറിനെ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ് ഖബറിനെ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ് ജോലി തിരക്കിനിടയിൽ പോലും ഈ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന ഒരുപാട് സഹോദരന്മാര് സഹോദരിമാര് അല്ലാഹ് നീ ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ലാഹ് ജോലിയിലും ഇൽമിലും കുടുംബജീവിതത്തിലും സമയങ്ങളിലും ദാമ്പത്യ ജീവിതത്തിലും ബിസിനസ്സിലും കച്ചവടത്തിലും ഇൽമിലും പഠിത്തത്തിലും എല്ലാത്തിലും നീ ഖൈറ് ബറക്കത്ത് നീ ഏറ്റി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ് ടെൻഷനുകൾ നീ മാറ്റിക്കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ് മനസ്സമാധാനം നൽകണേ അല്ലാഹുവേ തഹ്ലീൽ ചൊല്ലുമ്പോൾ നിങ്ങളുടെ മനസ്സിൽ ഒരുപാട് ആഗ്രഹങ്ങളുണ്ട് നിങ്ങൾ മരണപ്പെട്ടു പോയുടെ ഖബർ സന്തോഷമാകാൻ സ്വർഗ്ഗപ്പൂന്തോപ്പാവാൻ ആഖിബത്ത് നന്നാവാൻ ഈമാൻ സലാമത്തായി കിട്ടാൻ അങ്ങനെ നരകമോചനത്തിന് വേണ്ടി ഖബറിലെ അദാബിൽ നിന്ന് എന്നിവ തുടങ്ങി ഒരുപാട് ആഗ്രഹങ്ങൾ വെച്ചുകൊണ്ടാണ് ഞങ്ങൾ ചൊല്ലുന്നത് അല്ലാഹുവേ 70,000 തഹ്ലീൽ ചൊല്ലാൻ ഉദ്ദേശിച്ചുകൊണ്ട് ഞങ്ങൾ ചൊല്ലുകയാണ് അല്ലാഹുവേ 17,000 കഴിഞ്ഞു അല്ലാഹുവേ നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ് ഈമാൻ സലാമത്താക്കി തരണേ അല്ലാഹ് ആഖിബത്ത് നീ നന്നാക്കി തരണേ അല്ലാഹ് ആമീൻ ബിറഹ്മതിക യാ അർഹമർ റഹീമീൻ 600 കഴിഞ്ഞില്ലേ 600 ഓക്കേ ഇനി 400 ആക്കി لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله അൽഹംദുലില്ലാ മാഷാ അല്ലാഹ് തബാറകല്ലാഹു ബർക്കത്ത് ചെയ്യട്ടെ. 1000 നമ്മൾ ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ചൊല്ലിക്കഴിഞ്ഞു. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നാം ചൊല്ലിയ തഹ്ലീൽ നമ്മൾ കബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ഇതിൻ്റെ എല്ലാം മിസ്ലി സവാബി നമ്മളിൽ നിന്ന് മരണപ്പെട്ട് ആരൊക്കെ മരണപ്പെട്ടു പോയിട്ടുണ്ടോ ഇതിനുവേണ്ടി സഹകരിച്ചവർ, സമയം കണ്ടെത്തിയവർ, പ്രോത്സാഹനം നൽകിയത് എല്ലാം അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു കബൂലാക്കി. അവരിൽ നിന്നൊക്കെ ആരൊക്കെ മരണപ്പെട്ടു പോയിട്ടുണ്ടോ എല്ലാവരും ഖബറിലേക്ക് അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു എത്തിച്ചു കൊടുക്കുമാറാകട്ടെ. കാമിലായ ഈമാനോട് കൂടിയുള്ള മരണം നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും നൽകുമാറാകട്ടെ. ആഖിബത്ത് അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു നന്നാക്കി തരുമാറാകട്ടെ. ഈമാൻ സലാമത്താക്കി തരുമാറാകട്ടെ. മനസ്സിലുള്ള എല്ലാ മുറാദും അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു മനസ്സിലാക്കി തരുമാറാകട്ടെ. ഖബറിലെ അദാബിനെ തൊട്ട് നരക ശിക്ഷയെ തൊട്ട് അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വലിയ കാവൽ നൽകുമാറാകട്ടെ.
നാം ചൊല്ലിയതൊക്കെ അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു എല്ലാ അക്ഷരപ്പിഴവുകളും തെറ്റുകളും അഥവാകളൊക്കെ സംഭവിച്ചിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ എല്ലാം വിട്ടുപുറത്തു മാഫാക്കി പരിപൂർണമായി നമ്മളിൽ നിന്ന് സ്വീകരിക്കുമാറാകട്ടെ. ആമീൻ. പിന്നെ 18,000 പൂർത്തീകരിച്ച് കഴിഞ്ഞു. ഇന്നലത്തെ കടം ഒന്ന് വീട്ടാനുണ്ട്.